شايفين؟ يا رجل باولادك قلت لك، يا رجل باولادك قديش صار واقف عندك؟ ها؟ توكل، هيم جاي. يعني بدك تقول نص ساعة؟ بنتي ماتت بالسيارة ولا لا؟ ماتت ولا ما ماتت؟ ايوه. شايفين يا دولة؟